اللهجة والدبلجه الحاصلة دي على راي ناس كتار، يقول لي انت شكلك مدبلج مدبلج كده. لكن كموقف حصل بجد، زول صاحبي جاني في يوم كنا قاعدين بنلعب، براء تعال، براء تعال. انا قلت بس الليلة في حاجة. ده خالد في شنو؟ معاه زول تاني صاحبنا برضه، الوقت ده احنا يمكن عمري 16 سنة، 17 سنه، جايين من حله ثانية مشي، عشان كانوا بيتناقروا في انه ده بيقول له اسمعني يا اخي، براء ود حلتنا، بيقول له اي سوداني، بيقول له ده ما سوداني، فلسطيني. بيقول له اخذ ود حلتي ده، انا بعرفه من 4 سنه، ومحمد ده ود حله ثاني بيعرفني من زمان، بيقول له اخي ده فلسطيني. المهم الناس جوني لحد الحله، وها انت من وين؟ ما انت من وين؟ قلت له اسمع، انا مارق من الملعب مسخن زيتي طالع. بيقول لي في شنو؟ قال لي انت من وين؟ جاوبني. قلت له خالد هاك الهويه، فلسطيني والله يا اخي، اردني فلسطيني. هذول لحد يوم الليلة ما من سهل. الكلام ده له اكثر من 8 سنه، 8 ل 9 سنه. لكن حققت حلمي ومشيت السودان طبعا 2017، قبل الاحداث وقبل ما يعني البلد تمشي على اللي هي ماشية بها هسه حاليا، وربنا يصلح الحال. اكيد اكبر حاجة كنت داير اعملها انا لما نمشي هناك اجرب الحاجة دي هناك، لو مشيت هناك انا بعد ده خلاص يعني اللسان يتعوج على.